وانكسر وكل واجباتي ودروسي بيه، هسه شلون راح اقرا؟ راح ارسب. لا اله الا الله، ولك بويا لا تخبليني، ولك هذا ثالث موبايل اشتريت اياه هالسنه، كل شوية مشتري لك موبايل، من اجيب لك فلوس؟ ساعة تقولي الموبايل عطل، ساعة موبايل انكسر، ساعة وقع بالمي. امشي من يمي، امشي، لا تشوفين وجهك، ما عندي فلوس، امشي. خير يابا خير، شنو المشكلة؟ اذا على الموبايل انا اجيب لها موبايل، على كيفكم، شنو السالفة؟ انت ما تقول لي مالك فلوس على مود تجيب لها موبايل؟ انت ما تدري الموبايلات كل موبايل سعره فوق المليون؟ حبيبتي مريم، جبت لك موبايل يخبل، وتخيلي ايش قد سعره؟ شكد؟ 241 الف بس. مستحيل. والله العظيم. مريم حبيبتي، تدرين هذا الجهاز مقاوم للماء بمعياريه 69، وهو اول جهاز بالعالم من هاي النوعيه، وبطاريته لا تخافين عليه 7000 ملي امبير، 3 ايام يلا تحتاجين الشحنيه، ومعدل تحديث الشاشة 144 الهرتزيه مالته، وسطوع الشاشة 1200 شمعه، وكل هذا كل هذا ويا الكاميرات القوية والحديثه واللي تخبل ب 241 الف. وين اكو هيك شيء؟ والله زين، شكرا حبيبي اخوي على هاي الهدية اللي تجنن، ان شاء الله انجح وافرحكم. تستاهلين.